طبعا انا عايز افهمك ان القرار بياخد لحظة معينة، بس تأثيره على حياتك عمر كامل. انت ممكن حياتك تتغير من حال لحال، من وضع لوضع تاني مختلف تماما بقرارك انت. اختار صح واعرف انت فين وعايز تكون ايه وعايز تحقق ايه في حياتك. عايز منك اللي انت تنسى كل الفشل وكل المشاكل اللي انت وقعت فيها زمان، عشان ما تأثرش على يومك ولا تأثر على المستقبل اللي جاي بعدين. بص، مفيش حاجة ثابتة، مفيش حاجة بتفضل على حالها، كل حاجة بتتغير، كل حاجة بتتجدد يوم ورا يوم. عايزك تقرر ان انت تعيش عيشة قوية، عيشة مؤثرة، تسيب بصمة على كل حاجة في حياتك، تسيب بصمة على كل حد حواليك. مش عايزك تكون شخص عادي، مش عايزك تكون شخص مجرد عدد في البشر وهيمشي. انا عايزك تختار النجاح والتفوق، ده طريق انت ماشيه لغايه ما توصل. مجرد ما توصل تشتغل عليه طول حياتك لحد ما توصل. اشتغل وتعلم وزيد من مهاراتك، وخليك فاكر ان انت قادر ان انت تحقق اي حاجه انت عاوزها واي حاجه انت عايز تكونها. عايز افهمك ان كل حاجه ممكن تتحقق بمجرد بس انك تتوكل على الله وتشتغل على نفسك وما تستسلمش. مش عايزك تاخد طريق الاستسلام، ده ليك انت. انا عايزك تاخد قرارك بدون استسلام وبدون تراجع. بس كده، لو فيديو عجبك النهارده ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه. سلام.